الإنسان بالمكان اللي بيحبه بينحب فيه أكيد بيكون مبسوط. قلبي بيقول لا تفكري وخليكي معه، وعقلي بيقول اوعك وبعدي عنه. الرجال بطبيعتهم بيحبوا يحموا النسوان يلي بيحبوهم وما فيهم يشوفوهم عم ينظلموا ابدا. صاير اي مشكلة هون؟ المشكلة بهي، قلعها من الشغل فورا. اسلوب الاستبداد انا ما بحبه ولا بطيق اللي بيتصرفوا. من اليوم ورايح انا رح اكون جنبك على طول. انا بسببك تدمرت حياتي، ما رح خليها تتهنى ورح دمرها. التفاح الحرام من السبت إلى الخميس 10 مساء بتوقيت السعودية على زي ألوان.